يلا قم، صلاة الجمعة، يلا يلا قم قم، دامني اتكلم قم يلا. عجوز لا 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 لا، عجوز لا، عجوز لا. ها؟ من عمك؟ عجوز بالله تكفى لا. يلا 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 يلا، تعالوا من ابليس، تعالوا من ابليس، يلا. عمر عمر يلا. ايش فيك؟ بتقوم شك صح اكيد. لا لا، ليش لابس؟ لابس الناوي يا رجال. تفاجئني تفاجئني بوشو. لا عمر، لا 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 عمر. عمر عمر عمر، ترى عيب عيب طق اخوك الكبير كذا قدام الناس. لا لا لا، خلاص خلاص. اذا خلينا نلعب ذيك اللعبة اللي نطلع على سر، عرفتها؟ لا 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 لا. اوه ليه ليه؟ تبي نلعب مطاقه بالذا؟ لا تلعن لا تلعن، ترى ما يجوز ما يجوز. الله، حط خلفيتك سعودي يا مزغل. حمود حمود حمود، اسمع اسمع حمود، حمود ناظرني ناظرني ناظرني. حمود انت نايم؟ ايه نايم. لا والله ايه، احسبك قاعد تناظر تلفزيون. اخس فاسخ تيشيرت كنت ذا، هذه ما كنت تسويها يوم كنت كبرك يا اخي. يعني وشو؟ لا يا اخي، كنت شو اسمه ذا، كنت ذا حران، كل شوي كل شوي ذا كان حران، قلت خلني افسخها. ايه ارقد ارقد. قم يلا قم اخلص. مش وين رايح؟ كأنك باكستاني. روح روح بجيك. وغسل وجهي. اعرفها ذي. تعال خلينا نشيلها معك. خليك اليوم نتعاون، نص امي اننا وياك متعاونين. والغدا بحطك. حول لي الغد يلا. بقول انا وليد، مني انا وليد. يلا. يلا. يا سلام، اليوم يوم المحبة والتعاون. التعاون ما بو مثله بالقصيم الا ابوه، انا ووليد ازيمنه. هذا اليوم قررنا نتعاون. خلينا نعطي شو اسمه، اول شيء ايش؟ لازم ايش تشرح هذا المنتج يحسون بقيمته. ايه طبعا هذا المحل امي تحبه وتموت فيه وتعشقه، وانا جلست افكر نص ساعة عند المسجد. إيه؟ بعدين طلعنا بهذا المحل والان، وترى ابوي يقدر هالنوع. اي لانه تمر، يقدر ال boxing. واليوم وجهك ناحف من الشمس شكله. ها؟ شو وجهك كذا صاغر؟ والله وجهك صاغر والله. فاش من الشمس نفسهم. بسم الله عليك، شو اخبارك؟ طيب عطنا نصيحة الجمعة تكفى. عطنا نصيحة الجمعة. نصيحة الجمعة؟ ايه. أولها كثر الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. الله وسلم. من الأشياء أوصيك أنت ومتابعينك ومتابعاتك وكل واحد يسمعني يكثر من الصلاة والدعاء. ايه. ثانيا لا تنسون الأموات والمرضى وشبابنا اللي على الحدود، إن الله ينصرهم ويثبتهم، ودعواتنا أيضا إخواننا في فلسطين اللي مروا بمجاعة، ودعواتنا على الفتن اللي في سوريا وغيرها، ان الله يثبتهم وينصرهم. ولا ينسى الانسان اقاربه من الدعاء في هاليوم المبارك، يمكن تصادف يوم ان شاء الله ساعة اجابه. يا جلب العافية، يا جلب العافية. خلا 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 ها حلا انا وياك نقدمه. صليت الجمعة انت ولا ما صلى؟ لا لا عادي عادي عادي. مش يحبه هو. مصلي الجمعة؟ مصلي الجمعة؟ هذا متوسط اللي ما صلي ما يقدر. ايش؟ يقدر عن وجهي. لا لا لا، شو اخلاق ذي يا عمر؟ والله وخر عن وجهي. زعلان مني والله؟ وخرته وخر. بس جنبك بس جنبك بس جنبك. عزوز بس جنبك. وش فيك؟ راسي مصدع انا وخر. صدق والله؟ اي والله وخر. خلينا نتكلم معك، خلينا نتكلم معك، اهدى اهدى اهدى. ارتاح، احنا معاك. احنا معك، احنا روقنا، معك. عزيز، ها؟ روقنا. وش فيك؟ ايش فيك؟ وانا فضيلك يا اخوي، وخر. ليه؟ يوم جمعة، يوم فضيل. خلاص وخر عن وجهي. ها؟ يا مال العافية يا اخوي، الله لا يخليني منك. طارت طيارة، طارت طارت، عموري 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 عموري. ابي اطير انا. ايش تبي انت؟ عموري قلبي. شي ذا؟ اي نحبك عمر، ايش فيك؟ ما تحبني يا اخوي. تكفى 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 عمر، تكفى والله ما تكفى. والله. وخر وخر انت، قم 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 عني، قم. ارجع ارجع. قم وخر. يا ايش فيك؟ يا اخي وخر عني، وخر. ليش والله فيه؟ ما ايش فيه؟ ما يبغى يسافر؟ مسافر وين؟ ما في، لا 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 ما في. يلا يلا نروح عند عمر الجهة الثانية. لا اسمع، تبيني اروح بعد اجيك تاكل ذي من يدي. والله ما اكلها. تكفى. والله ما اكلها. تكفى عمر، تكفى يا عمر. لا، حلفت. بس واحدة حلفت. عشاني. ظهر الجمعة حلفت. وراك كارهنا اليوم، كاره هلك. كانك انت. يلا يهديك يسامحك. فنجان قهوة اول. صب لك قهوة. اول فنجان بعدين. ما ادري، مسوي نفسه هو يدي عادي. وسويت لك. بالله. كبت عليك مويه بس. اوريك والله. زعلان منك الحين. ايه. وش مكتمه يا زعلان؟ ما ادري عنه. حقك على طول هتزعل. ها؟ ايه. قايم بدري والله يا عمر. والله لا اوريس فيه وبيرقد العصر. اوريس فيه. لا ما ارقد العصر، لا بس في الليل. افتح فمك. يا ابن الحلال وخر وجهك، سد النفس انت كيف باكر من يدك، وخر. اوف اوف اوف. وخر عني. والله زعلان منك. لا لا لا. أنا راضي والله. خذ يا اخي حبيبي وليد، يا عمري يا شيخ. عمر عادي اصورك؟ يقول لا تصورني اليوم كله كارهك. هذول كب عليه مويه، جلوني كب عليه قهوة. يعني كيف؟ ترى هو يسوي كذا عشان يبيني اصوره. تقول لا لا عشان اصورك. ادري اعرف الحركات ذي قديمة قديمة مرة. يلا طلعت. لا تطبق معها، تدري وش المقولة ذي؟ وش هي؟ اللي يقول لا بس وتصدق، لا لزم عليها. ايه. تبيني اطلعك كل شوي؟ ابشر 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 ابشر. الله تبارك الرحمن. سامحونا على قل الكلافه، والله انها مو بحقكم، على ما قال حقكم ذبيحة. اي والله. عمر مبسوط اني عازمة اليوم. والله حقكم ذبيحة. مدافعه. ايه. بتقوم؟ يا جلا بالعافية. طبعا هذه فيها 7 مناسبات. وش هي؟ الغداء هذا. المناسبة الاولى خالتي منيرة عندنا. المناسبة الثانية عشان عمر اخوي زعلان حبيبي وقلبي. المناسبة الثالثة عشان امي ما صلحت لي فطور، قلت عوضني واعوضكم. المناسبة الرابعة عشان وليد اخوي اليوم وحداني، ما عنده زوجته ولا عنده عياله، قلت لازم اقوم بواجبه. المناسبة الخامسة، المناسبة دي ركز عليها انها تمتد الليل. يعني تبي ادلك يوم كامل؟ ابد ابشر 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 بي. المناسبة الخامسة لابو عبد الله. وش المناسبة لابو عبد الله؟ لانه ما شاء الله تبارك الرحمن ناحف. بمناسبة انه ناحف. ايه جمعة. وش فيك؟ اقصد اليوم غير بالبدلة، فهمت؟ دائما تجيب ثوب، انت المرة ذي 7. والمناسبة الثانية خلاص يا اخوي خلناك تغد.